السلام عليكم يا اخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان. المهم غادي ندخل لكم في الموضوع. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون كيفاش غادي نركبوا لي بريز ديال لي فيل الميديكو. في هاد لي غاز عندنا 3 ديال لي غاز. كاين الفيد، لاير، الاكسجين. اللي غادي نحتاجو هنا الفيزوز، الشوفي، الفيس، بيرسوز، بريزات هما، باكيت ارجون، نيفو. المهم كلشي شاليمو، كلشي ناضي. هو هذاك، تبعوا معنا الشرط. هذا السباس ديال لي بريز حنا درنا. هذا هو السباس ديال لي بريز، درنا فيهم 12 سنتيم، 12 سنتيم بيناتهم. المهم دابا كما شفتوا مع نفس التراساج، هادو خاصهم يكونوا بالعبار. وهاد النحاس اللي كتشوف هنا، هاد الكويفر خاصو يجي على الخط نيشان، يجي على ليسباس ما بين لي بريز و لي بريز. وهاد الراس هذا خاصك تجيبو على اللاكس ديال الخط. الخط شتي يجي من هنا صافي. هذا كنطراسو هاد التقابي فيكساسيون. li puoi mettere? ها هو دابا غيحك هذاك الراس اللي كنا درنا. اخيرا المهم هذه هي الطريقه باش كيتركبوا البريزات ديال البلوك. ما بين هاد ليسباس وهاد ليسباس كتكون 12 سنتيم، على حساب هذاك باربوطون كيكون شويه كبير. داكشي علاش كنديرو هاد ليسباس.
المهم بعد ما درنا حنا السدور ضروري دوني سيت باكيت مع هاد الباكيطه هادي فيها البودر ديالها اوريجينال. هي فاش كتسودي بها وخليتيها وما درتيش الماء الغد لي كتلقى هذيك البودره هابطه ما عمرها كتنشف. وهاد الطريقه اللي كندير دابا بين ما كنسودي في البلاصه كندير الماء باش ما نلقاش غدا دايره هذاك الزيت. المهم هنا غادي نسالي الفيديو ديالهم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وما تنساوش تشجعونا بلي لايكات والسلام عليكم.